والله مانك سهل. حبيناها لشغلة هالفوازير. لك مستو، اجيتك رزقة مو هيك؟ على يومين كل يوم بتربح لك 4 براغيث، هي صاروا 8 براغيث معك. اي والله عم دور على قصر حاليا لاشتريه بهال8 براغيث. لتكون عينك على البراغيث. لك مستو. لك لا لا عم مازحه، بس مشان الحلال والحرام لحتى ما يكون غضبان محضر حاله. اليوم رح نسمع من كل واحد مثل، بس بشرط يكون على البخل. سمعوا هالمثل لألكن. قال بشيورما البخيل بحادث أو وارث. حلو والله، خدوا هاد. قال أكل البخيل ما بشموه جار ولا بدوء فار. منيح بس مو كتير. صار دورك غضبان، هاد سمعنا. قال البخيل مثل الكديش، بيحمل ذهب وبياكل حشيش. لك غضبان. والله مانك سهل. وهي لليوم الثالث غضبان بيربح.